ناتنا صلوت زينا وصري زمارينا تايمسل قداسينا تايمسل ماهليتنا تايمسل مزمورنا تايمسل بونت دابن السال ملسري لبخا لمسط ديو بزحات لمبركخ ديو اي امانيان لقاصل ديو لغان انت لبارر ديو زمكرا خمص خلو እግዚአብሔር ለሙን እንخبل خلي بتشجر خمس خلّو إخبار من تاركن طيّوة من تاركن المون أيو هذا جزء هاي كقول عام حنجار كجار مشجار زيات بحال سمع نير ناس تعيزين النيرة لك دخلتش 10 سنة متمرت نيرة هذا لسه كي تمسك إخبار إحنا أمين بقولتها إخبار إحنا حزنا الإجل اللي تبال خبار زمن أين نولعهم أين نستيهم أين نخدنهم تلا ولا زي أنا وديه تعيل ولعه حملة وديه نحسها ميل شجرة ولا ده على الشجرة اللي ذوم دك أي نجرا الليل خلي يسمعوا رحبا لخون دك أي تعيل ولا عمل اللي جنّ الله تام عبيت لبيي لحوام كل لمصينا زي مخلاوي لأتوام فلج إن غلط ولد تام قدمو ينبين بل سبيو توعني بلة من دابيك عاد هناك وتأكتني أو تجر حاجة دي صو عنا ولا كبيرة هذا إحنا كايلنا كبيرة سب أم مرع حاس أو عني أو قدّي حاس أو عني أو حجوس حاس أو عني أو حزنها أم مكرها أو تميتها حس كاية ما يصلت كمناك وصل كاية أو عندي ونسمني دي حريصة لي رغني ودخ قال خمر خليز أو عن البحالني بقاسيتنا لهم بزحك إمكو سؤال حليفني زي البحالك إملاكو من نايبونك لأنت تعبيس أجان وعدي أنت تهيس فدفادة أنجركم قدام كورنثوس 10 تغلطة قصر 30 حده كنو لأنت تعبيس أجان لصبق سراح لصبق حساب لصبق دليت توايو ويدما قنؤ منفساوي سلازي لافتي قرنتوس تبع على عدس تصحافي مالتي نتمو ازنور حزبي منفساو قن يغبا يمو منفساو قنؤ زبل قالينا نمهار زلنا سلازي ازم قدسان ابوتاتنا نجست ابرها واصها فقر እግዚአብሔርን ፍቅር ሰብን እዚኦም ፍጹም ከም ዝኾነ ሁሉ እዞም ቅዱሳን እዚኦም አቦታትና አብርሃ ዋጽሃ ኣብ ሓደ ወንበር ክልተ ሰባት ግን ብሓደ ፍትሒ ዝፈትሑ ብመንፈሳዊ ቅንእ ዝተጠመሩ ስጋዊ ተዘይኾነስ መንፈሳዊ ዕላማ ዝሓዙ ود سب كم سجاناي مسمر نبي ماناي مسمر كملصو زخلو صريحهم زرأيو بك عالم تزاريهم زي خنس صريحهم زرأيو سلازي اتعزق قدمت فقر እግዚአብሔርያ اتخالئتخ فقر بيصيا فقر حوخايا سلازي قنؤ لانت تعبي ጸጋ نصبق مسرح ناو صبق مقسقاس زتشجر سبك حزنك مخان نبيت كريستيان مقسقاس نامات خازي مدلاي اكلا يسجد الله يقرب الله سلازي انا لك قربك سجد لني ازي قنئيو قنتا يبها المنفساوي خالق قنئ سلازلديو زول نقرنا العلينا مالتي تغكليو عالمنا تتريو زلهم نستفلالي سلطان كبهال نستفلالي سقاو محدار كبهال زقبر نقر علي تحتي بزحي ازي قنئ سيطاناوي يزغول قنئ منفساوي قن كم قدسان أورها وأصوها نقست أو حدا ومبر كفيلها حدا خوينها دا أكال كلتا قن سرحهم حدا سلاز بركتهم يغفل الناس بركة قدسان أورها وأصوها جنا زي تنقر لهم نفس عدزيا هايمانوت بسرعة تقبلوا أبيات كريستيانا زهانوسو جن جنا زي تزمر لهم كبر لي توعوا لهم سلازي نايك قدسان بركة لدك أسوات محرات كم زخنة لدك أسوات مدحانيت كم زخنة قدسان نعلم دحينهم نفطرة زرحون نزصلي لهم
نبأ نزقبله بسمام زمصوته بسمام زعرق الخدنه بسمام لطميه لبلعه بسمام بيت كريستيان الحانصه سلازي افتي ماتيوس وانجيل 10 تعيز القطر 4 زكيا كم توقفه چايه توقفه وزكيا توقفه توقفه لزفرنوني ذا توقفه صادقه ويم ذا توقفه نبي بس نبي اسب نبي ينس ذا توقفه صادقه بس ما صادق اسب صادق ينس ቤተ ክርስቲያንና ስቁላ ኾነቲ ቅዱሳን ትብል ቤተ ክርስቲያንና ስቁላ ኾነቲ ጻድቃን ትብል ታይዳ መድኃኒት ስለዝኾኑ ምስ ክርስቶስ ዘለዎም ፍቅሪ ጥብቅ ልበለ ስለዝኾነ ንፈጣሪኦም ከመስግኑ ከለውስ ፍቅሪ ክርስቶስ ሒዞም እቶም ቅዱሳን ድማ ናብ እግዚአብሔር የተአሳሰሩ إذا سبزي سئلت غير الليل لو بتلها خان قال كيدان فصيم الليل لما محار الليل تزمحر منيو እግዚአብሔር تزمحر ስለዚህ ናብ ቅዱሳን አብርሃ አጽሃ ወርሕ በዓል እንኳ አውጽሐኩም እስከመር አልገበሩ እንኳ አውጽሐኩም ጤና ወሲኹ ቃልን መስማዕ ናውዝ ተቀደሰ ወደ መሬት ዘምጸና እግዚአብሔር አምላክና ይክበር ይመስገን። በእውነት ለለና የዘመን ለለና የኹነታት ወጤኻል ተርፈሉ ገዛኻ ላይ ተመለሰሉ ከቢድና ጭንቅና መከራ ዘመኔና በጽሕናሞ በዚ ወርሐው ዚነርና ንማጻባ እግዚአብሔር ከጥንሐና ኢልና ከም ቆጠራና መሰረት ድማ ንኹላትና ጥንሐና ኣለሞ እግዚአብሔር አምላክና ንመጻ ወርሕ መስከረም ድማ በሰላም ከሸጋግረና እግዚአብሔር አምላክና ቅዱስ ፈቃድ ይኹን። የተመጻዕና እና በዚህ ወርሒ መመስግን ወስል እግዚአብሔር ነመስግን በእውነት قدم كبل خميني اسراح نبل نيرنا خمين لخا نبل نيرنا لو مجن خميني خلب على الخا بسلام لحديرهم بسلام دوعيلهم دقها خن ولا لنا بطحنا مو حذون እግዚአብሔር مسبعلنا يمسدقناي እግዚአብሔር يحلونا لو من مارو اب ግብረ ሐዋርያት ምዕራፍ 17 وطر 19 አንተ ይደለ ኃይለ ቃሊም አምላካው ቃል ኸም ዝብል ወጸለይነ ከመፈጠነ ይጽባህ ፈጢኑን ከጸብሐና ፈጢኑን ከወግሐና ጸለና هذا مسايخم تناገሩ ፈጢኑን ከወግሐና ስበሉ ጸለና እግዚአብሔር ፈጢን ያውግሐና ወለድና በእውነት እዚ ቃል ኣብ ግብረ ሐዋርያት ምዕራፍ 17 ቁጥር 19 አንተ ይደለ ቅዱስ ጳውሎስ ተናገረው ኃይለ ቃል እዩ ለጻፈና ድማ ካፍቶም 72 አርዲት እንብሎም ለቋስ ይጽሕፍዎ እዚ ቃል ተናገርዎ ኣብ ማእኸል ሞቲ ህይወቲ ኮይኖም ለጻፍዎ እዮም ኣብ ሓደጋ ወቀበጽና ሃለ ህይወትና ይብል ህይወትና ቀቢጽናያ حزدهن موت حزدهن طفء ኢሎም ኣብ ማእኸል ሓደጋ መከራ ችግር ኮይኖም ንደቂቃ ህይወቶም ክትሐልፍ ህይወቶም ክስእንዋ ምስበሉ ንጸለይዋ ኃይለ ቃል ወጸለይነ ከመፈጠነ ይጥባ ፈጢኑ ንከወግሐና ለመና ሓደ እቲ ጸልማት ንከወግሐሎም ለብርሃነ መዓልት ከወጽሕዮም ጸልየሞ እቲ ኻልኣይ ድማ እዚ መከራ ከቕልለሎም እግዚአብሔር ሞት ሓሊፍ ህይወት ንክመጸሎም እዚ ህውከት ሓሊፉ ሰላም ንክመጸሎም ልጸለይዋ ኃይለ ቃል ነገር ግን እዚ ቃል እዚ በእውነት ከም መጽሐፍትና መሰረት ሓደ ሓደ ጊዜ ንሕና ደቀ ሰባት ኣብ መከራ ኣብ ችግር ትህልተለና ሓምዛ 19 ገብርኤል ሓለፈት 2013 ዓመተ ምህረት ለሎማዓንትና ወልና ያነበርና ሓደ ሓደ ጊዜ ከም ንብሪና خالي مع الثيل منكاي بتشازي أحلفني ذي أشجاجرني ذي أحلفني رأيا نولا جزيلو خاملك عيو بتشال لهم مع أنت العينة لما نعمل لهم من اللهم مخنياتو أو زي هاي لك على ذي نجرنا سبعي خلتمي سبعي سبات يوم وصرات يوم مسبع ولا سوينا يوم الخد للو عصر تربعة مع الأكل أب بحري تنكراتيتهم بزي خلي بزي ماي أبجنك يوم للو نجر جن شجرو خول مسوالو أبرس مكرم إذا بحر معبل تلعيلو نفاس تلعيلو إذا مركب تسير عيد بلنا نكت قلبت سي توسنا دقيقة قريبة إذا ساعة زيد ما ليتينيو قاتر كيوان
لاون خدوا ولا كيريو ليتيو دما ورحب لي ولو خواخبت بلي أبلي الرئيلو ألمات خوينا يولمو للو أوز كزيزي إذا جالبانا وي حمرنا وانت سيران ديا التسعاتون ليتي إنيو يا القدميت يا الدحريت لا أين عن خدي لهم استهمان قبل القدس باولس نسأل ليلو رأي فاطينو نكواجحنا تاين كبر يلو نلمن رأي لكز ألوسي سلمات القطر الجبري موت لهوات الجبري مكر على سلام الجبري نحنا إخزابير قدم نلمنا قدم مكرام أتاون على لما مكراتين على خلتيو سب تحمم خايو ذنكا خوك على خلنا بيمس حمم خال جبر الخنا جريولي وي لا حو خي أتخا وي لا قدر كي تدفع وي كي تقلبت خاي إخزابير جن حدا جاءت إمكا تقلبت خمكين على زرد أملاكي ناب قدر صدف خاله مساخال تصدف أملاكي ناب حو أتي خاله مساخال أتو أملاكي ريو هذه سبب ناب حو تأتيها ما يل وستخلها وي ما يل سدلها وي التحو كتف إخزابير جن مساخال إلى أتو ناب قدر تتصدف خاونها جمريك سدد الخل سبب إخزابير جن مساخال ورد يمو سلازم مكرناي أو شجرنا إخزابير دنا ولدنا صلى يبلنا حبيرة ملمان الإخزابير أو جحنا ولوا سلمات سلمات مالت نايموت مسالة ناي مكرا مسالة ناي حزن مسالة ناي إنك مسالة ناي كوينات مسالة ناي هلك إت مسالة ناي درك مسالة سلمات مالت برهان مالت نما ناي أوقات ناي فلتات ناي هوات ناي سلام ناي فقر مسالة كاوز سلمات زين خنوا وصية من ولا ريو كاوين عن هوس إحنا كنا اللي تجبنا كنا نمنا الإخزابير كاز مكرازي كاوز صهازي كاوز شجردي وصلنا هنا نبل سلمات البحال وجلسوا زفصوا مسلمات البحال لياولس سلمات البحال لياولسي كاوز نادي ياولس زم أجازازا سب كم جحاف الدورة يلو سب كم أمن القط قالوا الحرة الزمن إخزابير الشجاجرن مالتي كاز نادي ياولس لخنا لود سب أكان البحال خفوا البحال رح يلا يقولوا دياولسي رسبر سنال التجعخنا له اتحادنا أجمع اتحادنا أتأمه اتحاد طرحه اتحادنا تخدنا اتحاد أمي حدر اتحاد ما يبلع ستي سكر كاوز الزمن ذي نكواج حنا إخزابير وصلنا مالت إخزابير وصلنا ولدنا سلزي زي لم يوم صليهم إخزابير للمن خيا لا يخلق صلوات الصادق أفس كأذن سلزخانة كأفخال أبزين خات ليل خمر سمع نايت صادق صلوات نايت صادق لما نادما لبوي حساوي أفي معرة سلزخانة حبيرهم سلالخدو تليلي سمع مغنياتك كأذننا لا كأفنا لا أبزنا زغربي مجمّر يا سبسي تأنا الناقر الخص كولا وخاتم قدمي على بعلي لسمع تايدي نقوة اللي علت لناسي ليش أنا نجار أنا تدبرني إني أو حميلة ينوع علي تولو مهنيات أي مرة أنا قدمي لسمع هذا كذي بقى ليش إن نجار لي مش نجار تحسب تلنا تنجار تلنا أي مرة أنا يسمع مو قدمي يسمع مو بقى تهويكنا أنا عل تجنا أنا عل دحرنا لهم نبيات هم تنبيتي درنا نقوة حذا كده سيبلتني نقوة حزمة يمشوني نبل تخوني لي مشوكي تخوني لي مشوكا بعدنا كوين عليه مشنايو أمسكنا رينا علي بسلام حدير خان الله بسلام علنا أملاك مس عيني مس أكالي وزيال له مستعنا وزيال له خميل خمل لسني الخمس الله يكويد اللي ولدنا صلاة البه لا يرسع أو زخدنا يمو حزل أملاكنا يردنا زي لا بقول هاريات معرف 16 وطلع يسرح حمشتي حدا حصر تاريخ الله ጳውሎስና በርናባስ ቃለ ወንጌል ለምሄርኩም ተባሂሎም حق መሄርኩም ተባሂሎም ንእግዚአብሔር ገሊጥኩም ተባሂሎም ኢየሱስ ክርስቶስ ልባል ስም አልዒልኩም ተባሂሎም እዚ ከም ወንጀል ተቆፂሩ ከም ነፍስ ቀተል ተቆፂሮም ገሪፎሞም ይለና ቃለ ወንጌል የግርፍ ዲ የግርፍ ይኮሞነት ራይ ነገር ግን ካሁሉ ዓለምና ልጸሎ ሰብ ልጸሎ ዲያውሎስ ልጸረሮ ቃለ ወንጌል ትምህርቲ ይበውነት كل سبب لجرمرم نويحو حمد خوين لو إحنا كفت قال وانجل توقعت لنا هنا أو خليكم أنا ما يمثلنا قال وانجل تجمرت له قاناتو لتمام مرة محط ربي لها مهم زي بالخا أنا نلبكا مهنيات زيز قال وانجل
أو حاتيات لله لو ترك الملس أو زمت لله لقصص أو صلمات لله لبرهان لوص لليباو لعماتيان لخفاء سلا زخانة يتقال وانجل رئسهم سلا قطقطهم ذيك السمع عيدا اللي دياولس ذيك قال ذي من رحمة الله لهم كم وانجل تقصيرو كم ليباو تقصيرهم تقريفهم توقعهم بتشايخوني اسريبات آتيهم اسريبات مساتوهم أفت اسريبات الآتوه بوتا قدس باولسنا برناباس خمتمانا زي حاتياتنا تايي غيره زيدو ايدينا ولنا نمر لي خنس افت اسريبات آتيهم لس تمسجن እግዚአብሔር ግን ወጸለዩ ሲላስ ወበርናባስ ጊዜ መንፈቀ ሌሊት ወሰብህዎ ለእግዚአብሔር ፍርቅ ለይት ምስኾናስ ለእግዚአብሔር ተልዒሎም ዝማሬ ለሎ ጸሎት ለእግዚአብሔር አቅሪዮም አውዝ ጊዜ እዚ እዚ መሰረተ ቤተ ሞቅህ እዚ እስር ቤት እሻብ ዝናወፅ ምስ ጸለዩ ምስ ዘመሩ እዚ ስብሐተ እግዚአብሔር ምስ ኣቕረቡስ እዚ ማዕፆ ናቲ እስር ቤት ተኣሲሮም ለለዉ ማዕፆታታስ ኩሉ ተናዊፅስ ባዕሉ ተኸፊቱ እዩ ዝለና ርኢ ናመን ጸሎት እዚ ኣብ መከራ ኮይኖም ከም ዝጽልይዎ ለሎ ርኢ ኣብ ችግር ኮይኖም ባዕሉ ተኸፊቱ ተናዊፅ እዩ ዝብለና زي صلاة تنبونا ترى ناتنا صلاة زي الناوصري زمارينا تايمثل قداسينا تايمثل ماهليتنا تايمثل مزمورنا تايمثل بونات لا من السالم اللسري لبخا لمسط دي بزحات لمبركخ دي اي امانيان لقاصل دي لغاننت لبارر دي بونات زمارينا ماهليتنا كابينا كن مهار نخل بونات ازو مسر مستناوصه إذا برتات مستخفة بعلو ذنا أسر بيت إذا حلا ورديان نبرس إذا ومسلوا كما أمسطوا إذا سرعة لمسطوا لملط مسيلوا لخد مسيلوا وفك أدا يترجز لليو بعلو سونة كتف دليل لنا مخنيات خفيتي لله خفيتي ولا لجن سبعة سيرم يخاني وصيام منيو إذا ما زمر إذا صلاتي خفيتي ولا لا ليتنا حلو العاتم برهانهم ينتم لتصلي له سبات طواف وريو مبرحة هريو ترأي نيو قدس باولسنا برنامج أي سونة خيط يتكبر اكويا دي بنفسك أبلع لنفسها أبلع لهواتها خفا يتكبر لنا أي لمو لنا أي لمو يولنا زاير أملاكنا بونت صراتنا هذا فتح له تفانا قول ذم الله سلو أب صلمات أم مكرا أب شجر للساقي لله وحواتنا دما እግዚአብሔርና ወዓደም ይመልሰና ራይ بالتفلالي ምክንያት ንስራሕ ኢሎም ወጽዮም ኣብ ዓድማቶም ኸይዶም ከም ወንጀለኛታት ከም ለይባታት ተቆጺሮም ኣብ መከራ ስቃይ ለለው እግዚአብሔር ይፍትሐና እዚ እዩ ጸሎቶም ራይ ለይትል ትጽልዮ هذه ቤተ ክርስቲያንና ትምህርትኮ ቅዳሴ ይኹን ሰዓታት ይኹን ኣቆቋም ዝማሬ ቅኔ ልባል ሁሉ ኣብዛሕ ትምህርትናስ ብለይቲ ምክንያት ናለይቲ ልቡና ناليتي أيمرو خفوتيو لمن تاريخ داير قطر السرحيلو ليت دقسو يلنا لله ليت دقسنا نقول خلنا نلعب خلنا نازي أيمرنا كفت خويني يزلعل برو خويني يزلعل حدش خويني يزلعل حمد لله راسح خدان تحاسي وخي حدش رخونا الله أيمرنا ون كم بحدش بريو دميقو ايو زلعل خمس خونا يمو سلازي باونات وصلينا كما فتنا ينقاه يمو نحنا وين فاطين نكواجحنا خنصلي يقبلنا بونت خالي لإግዚአብሔር مفتاح بناي خالي لإግዚአብሔር ملمن بناي خالي دفاع خالي عينة مدراو حالي لخوله نجار يلينا لسيطان ذقطقطه لسيطان ذا شنفه بتم عالم لصرحتهم عالم ذا دلوتنا عالم ذا معشاشوتنا عالم الود سمت في ذهوته يخوني دياولس الطف دياولس قطقط دياولس زقاصل بمنتاي دي يملسومي بصلاه ببرت لما تولد لهم بصلاه يا خالي مفتاح بلا يسع بونت مخنيات رقيق برقيق لشنف بونت ناي ود سب حيلنا دما እግዚአብሔር ለሃበና እዚ ጸሎት ይሞ እዚ ጸሎት ድማ ሸኽመ የድልዮ ብዙሕ ቦታ ምጓዓዘ የድልዮ ላብ ኾማ ላብ ዓሚቕ መውራደ የድልዮ ኣብ ልለኻዮ ኮይንኻ ኣብዛ ቅድስት ቤተክርስትያን ሪኣ በእውነት ሃምዛ ብለሓለፈል ተማሃርናዮ ማይፈድ ጽኑዕ ቅድመ ገጸ ጸላይ ወይ
أو قدم الصلاعي صنع ما هيفد صنع ما ترجع الثوه على سما إخزابير أبزي أمسيخا مصوعين أمو أبزي أمسينا كنصوع أملاكنا قدير قدس فقادي يخون باونات إذا ما كره خمس خلا إخزابير لمون نخبل خلي إذا تشجر خمس خلا إخزابير من تارك نتيجة من تارك لمون أيو حدا إخزي النتات خولدا خلاص بندي صعري ولدا بندي مكراي ولدا لكس سبل من صلاة عالم سبل مركبس لك ألقى بألقى يخوني لك تما أشاش خا يخوني مكرار خيوها أما خل مالت حريص خم ولارسي مويت خم العالم مالتي النتاتين فلت أو بوتات الكيت فلت أو تقول ري لك زخلاي مكرات رخيو الناس زخلاي إنك لرخو النتات سبل أكل لمولاد سبل أكل لممسعري حذون السلام الأكل لممسع بونت نبيعها بخيخة أيو حدا بوسي سلسة نجار حيزام يقعد نيرم زيلة مرتكب تقللية أتوم بحثاوية منان يوم أو حدا قدام يوم النور نيرم أفت قدامهم جن حدا أدقنا كأو قرارات نقدم مبرهات النور الأنبا حيزام سالساي درها يوم نيرمهم يسمع الذي قدام عملكنا مصلاتنا يقول حدا تأدقي كاب قدام لو قدام قعاز خلو مصحفتهم بزحيهم كشكموهم سلا لي يخلو خبرت سلا زخانو إذا مصحفتي يوم مقعاد يوم تقوم له زادقي زدار هذا ما يمنال باش قطر له ولدنا قطر له صلاه ليت له صلاه سلا زخانو نيش سنسلم تبل تلوس قدم ساعه سلا لي نبره كم ساعات زقصقصم لومي ليت كن على تخوينا تاينا نقبر الارم حقين مله سماي مني بدا ساعه زي قصقصني الخيو ساعات الشعنت الخيس اي لوصل له خيو اي اير كي تحلفني وي باس كي تحلفني قصقصنت الخيس مچم سبسب دهوني سخلو الخيس ساعات الشعنت لحرس نغو هيدي ولا الخات تعالوا علي لكو يدك يسيل نغو هيدي ولا الخات سفري سخري لو الخيين اندي ساعتي ساعات الشعنت الخيس 10 تخلص ساعتي دي ولا سبي اي مني لمتاينا يتأمن بس وي بأقو على مهاو اللي يكون عدنا بسبات وي بحلو وي بسب سلطان وي أي تأمنوا بمن ما يأمن لمن ما يأمن لكذا يأمن ولا تمتحف رأيوه حزي خم ألارم التقامل لزدارها أو صلاتهم ساعات من تان كالعلم زدارها مساومين برنيرو سالسايت مبراتي زي أو زي حدا قدام لا حدا قدام خدو أدقم سعينا مصحفتهم زدارها أمحيزم خيدم نجر قلنا لافت الحسوة قدام كي وضحهم الشوم حس ليت كي خد أدقلني أراويت كبل علي دارها لني دمت كسم عيو حدا نجر كمسأني تاما أو زمن درك حدرني أني لم محدر لمينهم محدر اللي تقولوا الشتة هلا واي أدقلني إنه كي واي لا أدقهم سيبناي دارها أي لدارهم سيبناي نوالهم تسب الشق لو علهم تخوينهم حدروا لازم حيزهم من يوم قني بناي مشام حدا يجوا عزم مزح تاي محرنا يلبال كأول عام حنجار البال تاي نرى كأول عام حنجار كأجر مشجار زي أتبال سمع نير ناسي تعيزي النيرة لك دخلت 10 سنة أيام تمرت نيرة هذا لسه كي تمسك زاهرين حننا أمين بقولتها زاهرين حننا حزنا حزي أنا أوام ذم ولادي كيدوري أوام نبرتيهم حزي تزارو أي لو علىهم بيلا ما يبناي أي تام ما يلهم لا همتنا واترهم لو حدث أشياء لو حدا بعد تخيدم كحضروا مالتي حزي خود مسولو خمزان أي واترهم إذا ما وراه تبره تبلوا نفاس موت إناس أنا ملهم أبره تبلوا نفاس ناموت إناس أنا ملهم تام ما يلهم سوى يلهم وهي عاد قبون لخوانا قدري إليه تتمنسس عينهم سلره هات ولا أراويت موت إبالي علم وإني خمكرا سنحن حيبل لدارها لبل أدم موت إلى لا ذا دارهم من بخاري عادي تايبالي علم تم دارها لولو حزي طعمتك أنا اليوم هس مصحفت متاعك شكمه ناس قالت يسحمت لله وينواي بتعمي اتلحزوا نبرس للطفا زمبو وقح مسفله ودي اوصيلهم تبقالهم لنا ناس الله يحديرهم وقح مسفله لازانيش سن كتما محدر الليل توالو ابو تخور توالو اذا كتما لفرس رسيلا لك صلاه تصقع نيرو اذا معد حراري دوم لهذا ما هاديمو لطفا لطفي يغداير كادير حننا لحر زمبو والعكس كملهم يوم كتصوع خيرم نيو لك سبب بالله
ታይለም ዘመቦ ኣነ ተኣድጊ ብምውልዑ በኣራዊት እቲ ደርኸውን እዚ ብምግጣሙ ሓዚነ ነይረ ለከ እግዚኣብሔር ለኣይ ከውፀኒ ግዲ ኢላውል ወሰድኒ ኢሎም ረ ለኣይ ካብዚ መከራ እዚ ካብዚ መሕረዲ እዚ ካብዚ መከራ እዚ ከውፀኒ ግዲ ልሸሸገኒ በሉ ይብለና ስለዚ በእውነት መከራ ክመፅእ ከሎ ችግር ክመፅእ ከሎ ሞት ክመፅእ ከሎ ቲኦም ሞይቶም ቲኦም ድሒኖም ዝሐጉ ስለ ይኮነሲ ግን ሓደ ሓደ ግዜ ሶም ሰብ ሙማት የፈለጡ ነይሮም በቶም እንስሳ ሙማቶም በቶም ነበረ ንብረቶም ለጥረይዎም ብምጥፍኦም ግን ሓዚኖም ነይሮም ስለዚ ንሕና በእውነት እግዚኣብሔር ሕዚ ልእገለ ለይትበሃል ከባድ ዘመን እዞም ኣናእሽቲ ቆልዑለ ታይና ነብልዖም ታይና ነስትዮም ታይና ንኸድኖም ትለለወለ እዚአን ወድየ ተኣየለ ወልዖ ሓምለ ወድየ ንሓሳ ሃመየ ልሸግሮ ይብሎ ለባዕለይ ትሽግረሎይ ዞም ደቀይ እንጀራ ያለ ኢልካ ለይሰምዑ ጥራሕ ሃቢ ጥራሕ ሃባ ዝኾኑ ደቀይ ተኣየለ ውልዖም ኢለ ልጭነቕ ኣለዋ እቶም ዓበይቲ ለበእየ ልሓውኦም ኮለ ለመፂና እዚኦም ክላበየ ለእትዎም ኮይ ልጭነቕ ኣሎ ትበለና ስለዚ ፀባ እዚ መከራ እዚ ብምንታይ ይሓልፍ ብምንታይ ይልሓልፍ ብፀሎት ርኢ በእውነት ሕዚ ከም ሃገረ ስብከትና ብፁዕ ኣቦና ኣቡነ ኢሳይያስ ብዝሃብዎ ኣመራርሓ ኣብ ኩሉ ነድባራት ይፀለይ ይመሃለል ይበሃል ኣሎ ቀደም ኩሉ ግዜ ምስ ኣዘዙ እዮም ሕዚ ዓብይ ምስ ንእሱ ለእግዚኣብሔር ወይርኣይ ኩሉ ዘነፍሲ ኣድኅኖተ ለእግዚኣብሔር እዩ እቲ ዝዓበየ ዝነኣሰ ክፅሊ ክልምን ለእግዚኣብሔር መሓረና ይቅርበለና ልብለሉ ዘመን ሕዚ እሞ ስለዚ በእውነት ጸልዮም ፈጢኑ ወጊሕሎም እዩ ሳቶም ምስ ጸለዩ ምስ ለመኑ ወዲያው እዛ መርከውን መልህቅ ልበሃል ኒኦ ተኺሎም በርባዕተ ንክወግሐሎም እግዚኣብሔር ንክረድኦም ንክሻገሩ ገይርዎም እዩ እሞ እግዚኣብሔር ሕና እውን እዛ ዘመን የሸጋግረና ወሊድና ኣሜን በለታ እንታይ ተገይርና እዩ ግን እንታይ ተገይርና እዩ እኳ ደኣ በዚሑ ትንገር ተለስ ከምዚ ናይ ሚድያታት እኒኦ ወይ ከምዚ ናይ ኤፍኤም እኒኦ ቃል ተደሊኻ ትሰምዖ ተደሊኻ ትሓድጎ ይንኾን በእውነት ለይቋረፅ ህይወትና እዩ ለወዲ ሰብ ምግቡ መስቱ ክዳኑ መብልዑ ክልተ ነገር ዝሓዘ ስለ ዝኾነ ነፍስና ስጋ ስለ ዝሓዘ ዝኾነ ብዘይ ክዳን ብዘይ መስተ ብዘይ መብልዕ ስለ ለይንነብር ስጋና ነፍስና ልኸሙ ክዳና መስተኣ ቃለ እግዚኣብሔር ምስማዕ ምፅላይ ምልማን ምስ እግዚኣብሔር ምርካብ እዩ ታሞ ቀደሙ እዩ እምበይ ንበል ሰብ እዩ ትፅዋዕኒ በዕለተ ምንዳቤከ ኣድህነከ ወተኣኩተኒ ኣብ ችግርካ ግዜ ፅውዕ ንበለ እግዚኣብሔር ርኢ ኣድሕነካ እየ ኢልና እግዚኣብሔር ሰብ ኣብ መርዓኻ ፀውዐኒ ኣብ ጉዳይካ ፀውዐኒ ኣብ ሓጎስካ ፀውዐኒ ኣብ ሓዘንኻ ኣብ መከራኻ ኣብ ጥሜትካ ሓፅበካ እየ ማይ ጸሎት ሕክምና ክወስደካ እየ ፀውዕ ንብል ሰብ ነዲ የለይ ታይሉ ሓሚምካ ለይረእኹ ኢሉ ኳ ኢለጭነቕ መርዓ ሓዲግኻኒ ኮይትና ሎም የቂም ሓሪሰ ለይረእኸኒ ወዲ ክጓልኻ መሪዕኸ ለይፀዋዕኸኒ ልበሃል ኒዮ በቃ ስኢትና ሎም በዝሕ ቂምኮ ስኢልካ ሓሊፍኽኒ እዚ ልበሃል ቂም ለኮ ይብናይ በእውነት እዩ እሞ ስለዚ እግዚኣብሔር ኣምላክና በእውነት ሓሚምኻስ ሓሚምካ ድሕንካት ለይረእኻኒ ኢልካ ትቅየም እግዚአብሔር ለአከለ ወጽይክን ወሊል ኸንሲ ለየረየትኒ ኢልካ ምቅየ ንየደባኻ ተየለይነታትና ሰብ ደውሊድክን መን ደውሊድክን መን ደገላግልክን ዋይ ታማስ ኢልኻትን በእንደይ መከራ ተገላጊልክን ስለላው ቂም ነውሪ ሰየድሊ እሞ ስለዚ ቂም ለወዲ ሰብ ጸላእዩ ልበሃል ከምቱ ሓናቂ ከምቱ ዕሾኽ ሓኒቕዎ ግራት ሃምለዮ ቅል ተባሃለ እዩ እሞ እግዚአብሔር ኣምላክና በእውነት ሕዚ እውን ይርደአና ኩሉ ክሓልፍ እዩ ኩሉ ክሓልፍ እዩ ኩሉ ክሓልፍ እዩ ኩሉ ክሓልፍ እዩ ንጸልም በይ ዘይሓልፍ የለን ንጸልም በይ ዘይሓልፍ የለን ንጸልም በር ዘይሓልፍ የለን ንጸልም በር ዘይሓልፍ የለን ኩሉ ክሓልፍ እዩ ኩሉ ክሓልፍ እዩ ኩሉ ክሓልፍ እዩ ኩሉ ክሓልፍ እዩ ንጸልም በይ ዘይሓልፍ የለን ንጸልም በይ ዘይሓልፍ የለን ኣለለለለ ንጸልም በር ዘይሓልፍ የለን ንጸልም በር ዘይሓልፍ የለን እሺ ኩሉ ክሓልፍ እዩ ኩሉ ሃምለይ ነበረ ክኾን እዩ ኩሉ ታሪክ ክኾን እዩ ኩሉ ሃምዝያ ነይሩ ክኾን እዩ ኩሉ ሃምዚ ሓሊፉ ክንብል ኢና እንታይ ግን ንግበር
نصلي زي أجن يترفي እግዚአብሔር ናጸለና ለወዳ ነኳስና ካፍተም ሓሙሽ ተቆልዕስ እቶም خلተ በኸይት ተኾይኖም خدان ለአተም ቅድሚያ ጫማ ለአተም ቅድሚያ ልብል على ለአተም ቅድሚያ ለተመረጠ ለአተም ዋይ በኸይ ለማው ይልቀደም ይከልባል ወላ ዳማ ተኸውሲድ ኸይ ቁራይ ልበክሰብ ለልምን ሰብ ቅድሚያ ከም ዝውሃበ ይሞ ስለዚህ እግዚአብሔር አምላክ ጸሎትና ይስማዕና